اعمل المقلوب. Okay عبد القادر، thank you. بس وصل لريتشو. Okay ما بيأثر. انا على فكرة طلبياتي طلعوا، لازم بهالكم يوم يوصلوا يعني. Okay. اشتغلت ريتشو. والله مشاريع اليوم، مشاريع اليوم عند ننوش. انا اليوم هلا بالابطال، هلا هلا. بابا عم ياكلوا فروج على صحيح والله. هلا وقت غدا. صحتين صحتين ايها الابطال، الف صحة. وانت كمان عم تاكلي فروج على الصبح هيك، فروج ومزبط. وين هي رايحة معنا هاي؟ شو الجمال انت؟ وين يا مهون؟ وحماتي اللي هي حياتي رايحة معنا. طبعا. الله لا يحرمني شعراتك الحلوين الذهبيات. انا يلا. بدها تروح لنوش، بدها خلص نوينا على الصالون. بس هلا في شغله، اذا اشترينا الطقم هذا وين بدي احطه هلا؟ شو شغلة؟ ها؟ وين بدي اروح فيه؟ والله عن جد بدنا نحطه. ها؟ والله حلو الطقم. ها؟ شوف يعني حدا بياخذ او كذا. بس بالوقت الحالي جبنا هذا وين بدي سكر لك الحديقة برا كلها اذا بدك تحطيه برا. هلا بنشوف، روحي. طالع، تعي طالع اعطيني لبس. يلا جايتك يلا. طالعي لي ثياب، خليني البس، البس انا على ذوقنا نوش. شو؟ امبارحة كانت نايمة، ما اكلت ما اكلت ما اكلت ما اكلت. ابو شعراتك، ابو شعراتك، شو هالموديل الجديد هذا اللي عملتيه؟ شو هذا؟ عشان تاكل. ليش هذا؟ ليش؟ لا. ليش هذا؟ ايدك لشوف. ايدك لشوف. ليش؟ خذ يلا خذ. ليش؟ يلا عم يطعميك، عم يطعميك. يلا خذ ايهم. من هيك عصب، بده بايده. فهمت على؟ لا ما تعطوه. ايه ما بده، من هيك معصب، بده ياكل بايده. بدك صحن لحالك؟ ياكل صدر. صحن لحالك تاتا؟ يلا امينه حطي لها. بدك صحن لحالك؟ ايه يلا ها. بدك صحن لحالك؟ طبعا. كمان عم يدفش. لا في شيء براسه. شو بدك؟ ليك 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 ليك. شو بدك؟ زيح الصحن من قدامه. لا انا اعطيك انا. إيه لا تاكل، شيل. خلص شيلوه، لا ممنوع ياكل، خلص ما في. لا هو شبع. ما في. شبعان. هو ما بصير، خلص شبع بده. مو هذا الشيء غلط، بس كيف تفش الصحن. شو؟ أسير؟ No. Wow، أنا خايف توقع نانسي على حالك. ها؟ بس اعطيني بوسة من الدبدوب، من الدبدوب، من الدب، راسها فروج بس. بده يغسل. هو شبع. ها؟ شبع بده يغسل. بدك عم يقول له ما بدي، انه شبعت. ايديك وانا غسل ايدي. يلا. انا شبعت. غسل ايديك. شفت امبارح شلون انا نايم هون على الديوان وانت جيت صحت باذني. ايه كنت عم بفيقك بابا. انا حنون كثير، انا كثير حنون. شفتوا من وقت السحور شلون افيقكم بكل هدوء بكل ترتيب. طلع لك عضلات انت؟ طلع لك، wow، ورجيني لشوف العضلات. شو هاد؟ ما في عضلات؟ هلا مو طعمتها، بس نطلع من البيت ما في خمس. ماما جوعانة. خدي لها زواده لها ولا ابوها. صحيح انت بنطلع معك تاخذي لنا زواده، بحس حالنا طالعين دوام. خدي لنا زواده معك مشان شو اسمه. غسلتي تاتا؟ ايه؟ ايه؟ مين عمل لك قراينين؟ تروح عند جوزها يا حبيبي. تروح عند حما خشلت. طيب انا ما صح. عملت لها ايلاينر ومظبطها. خبر تتأخر. ما في foundation؟ ما حطيتها foundation؟ لا ما شاء الله بشرتها ما بحال. ما عندي الالوان انا يا حياتي. Okay طب اعطينا نلبس اخي، اروح بالبوشار؟ بشتي لو فرقع. طيروا فرقع يا بوشار. لا. اولاد كل ما بلبس هاي بطلوا حوالي يطيروا فرقع يا بوشار. يلا ها الفيديو، هلا بنشر لكم اياه بعد شيء قليل 3 ساعات هيك شيء. بعد بعد قليل شيء 3 ساعات. فيديو قناة العيلة صار جاهز. شوب شوب هون هاي المنطقة عنا بتضل شوب، شايفين هون؟ ليش ما عاملين حسابها بالتكييف ما بعرف.